الشدائد والظماء وكم من ليلة بت ناجيا وكم يوم قطعنا بالظماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي وما كانت لدينا كسرة من جريش الخبز أو كوز بماء لإجراء الشريعة بين قوم طغت أمواج غيه بالطماء دعوناهم إلى دين النبي فما سمعوا دعائي بالصماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي برزنا كالليوث على الحمير فما وجدوا لديهم من حماء قتلنا منهم جمعا غفيرا رقنا في الدماء على الدمار هزمت كتاب